السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. في هذا la vidéo ان شاء الله غادي نشارك معكم les produits اللي déjà جربت، غنعطيكم الراي الصريح ديالي فيهم، واش عجبوني ولا ما عجبونيش. la plupart ديال les produits اللي déjà عندي واخداهم من ال parapharmacie، donc les marques اللي كتكونوا عارفينها وكاملين كتبغيو تشريوها. يعني كيكونوا مثلا des produits que ce soit شريت انا من انستغرام اولا des produits عارفيني انا كنخدم les vidéos UGC، donc les produits بقاو عندي من les pages اللي déjà خدمت ليهم vidéo UGC. اول حاجة غادي نبدا بها هو هاد الدالفور. هاد الدالفور ما كاينش اللي ما كيعرفوش، تقريبا كلشي فيكم استخدموه، كاين اللي مازال باقيين يجربوه. بالنسبة لهاد الدارفور انا خديتو، bien sûr خديت l'original حيت فيه ال copie بزاف. ضروري تاخدو l'original، كتسكانيو هاد ال code-barres هادو خاصو يطلع لك original. هذا جربته، درت فيه غير شوية الصراحه، لاحظت على انه عطاني نتيجه. انا كان عندي شوية بحال شوية الكلف هنايا خفيف ودرتو ليه، صراحة بين لي النتيجه. عرفتي في الايام الاولى فاش يلاه كديري كيصبح وجهك فيه واحد l'éclat زوين وما كتسخيش انك تقولي بلا ما ندير l'écran ولا حتى شي حاجه، ولكن normalement خاصك ضروري في الصباح تغسلي وجهك مزيان منه وعاد ديري écran عاد تخرجي. بالنسبة لل produit الثاني هو هاد pack glamour، كيجيو فيه جوج ديال les produits compléments alimentaires. هاد المكملات الغذائية كناخذهم على اساس باش انها كتزيد لينا الوزن، و normalement غادي نشرح لكم مزيان. هذا كيفتح لك الشهيه، هاد MC Plus كيفتح لك الشهية صراحه. يلاه كتبدي كتشربي، انا يلاه بديت كنشرب وبديت كنحس راسي بديت كناكل مزيان، تحلت ليا الشهيه. بالنسبة لهذا، هذا بحال المكونات ديال خميره الشعير، الا كتعرفوا خميره الشعير بحال المكونات ديالها. هذا مزيان للضفران، مزيان للشعر الا كان كيطيح، ومزيان للبشره حتى هي كيبقاش ينوض فيها الحبوب حيت فيه بزاف ديال الفيتامينات. donc كتشربيهم بجوج. كنت كنشرب هذا حبه وحده من مورا الماكلة وهذا كنشرب جوج من مورا الماكله. يعني عادي تشربي، يعني تشربي من ثلاثة من مورا الماكله، ما كتشربوش قبل الماكله. وكيفتح ليا الشهيه. بالنسبة ليا انا استعملت وانت هادي راه خاويه، استعملته شهر تقريبا، درت ليا هادي شهر، زادتني تقريبا كيلو. مع le corps ديالي انا صعيب باش كيزيد، يعني خاصني سعرات حرارية بزاف باش يلاه نقدر نزيد واحد 2 كيلو ولا 3 كيلو. normalement انا في 60، ولكن كنت باغا نزيد، يلاه زادتني كيلو. بالنسبة لي انا ما غاديش نعاود ناخذها، غادي نمشي ناخذ شي حاجة اخرى اللي تعاوني تزيد تفتح ليا شوية وفي نفس الوقت تكون صحيه. ما تستعملوش البنات دوك السيروات الفانيد، داكشي اللي فيه cyproheptadine. اي فانيد ولا sirop خديتيه من ال pharmacien وبانت لك مكتوبة فيه cyproheptadine وخا يبان لك عامر فيتامينات، ما تاخذوش البنات، تفهمنا؟ هذيك المادة هي اللي كتكون مخصصة للناس اللي عندهم الحساسيه. ديك المادة هي اللي كتنفخ لك وجهك، هي اللي كتنفخك، فهمتي؟ وانت كتسحب لي راسك بلي كتغلاضي. هي من بين الاعراض الجانبية ديالها كتفتح لك الشهية وانت كتسحبي براسك بلي راه هذاك ال sirop هو اللي كيفتح لك الشهيه، وكتشوفي راسك بديتي كتاكلي، راه الماكله هي كتغلط، اما داكشي راه غير بحال كيعاونك. المهم اللي فيها cyproheptadine ما تستعملوهاش. sirop واخا يكون شبعان فيتامينات، واخا يكون فيه الحلبة وما عرفت شنو، مكتوبة فيه ديك ال cyproheptadine، ما تستعملوش. نصيحة البنات باش ما تخرجوش على صحتكم من بعد، الاحسن استعملوا لي بحال هاد الشيء. كاينين وصفات طبيعيه، خدموا بروتين، كرات ديال الطاقه، كاين بزاف ديال الحوايج ديروهم. اما الا بغيتو تخرجوا على صحتكم ديروا داكشي. surtout اصلا الحاجة فاش كتعطيك نتيجة في سيمانه ولا 15 يوم وكيبان لك اول حاجة وجهك تنفخ، عرفوا بانها مضر، حيت زيادة الوزن راه كتبغي تكون تدريجيا، بحال الناس ديال la salle فاش كيترينو. الناس ديال la salle فاش كتدخلي la salle في شهر ولا في سميتو دغيا كتعمري، لا، كتبقاي بشوية بشوية عاد كتبان لك النتيجه، وهذيك النتيجة راه هي اللي صحيه، هي اللي واخا تقطعي la salle وخا سميتو ما كترجعيش، فهمتوا؟ ثالث حاجة هما les écrans. بالنسبة ليا les écrans، انا استعملت بزاف ديال les écrans، وحاليا انا كنستعمل هاد Ecladerm. ها هي، سكرينيو هاد البنات، هاد Ecladerm وانا معروفة هادي teintée. بالنسبة لي انا كتعجبني teintée حيت déjà في الصيف كانت عندي l'invisible، زوينة l'invisible صراحه، تتنقي الوجه. هاد Ecladerm en général كتنقي الوجه، كتنقي لك الوجه من les taches وخفيفة على الوجه هذيك l'invisible، وحتى هاد teintée راها زوينه، هي اللي دايرة دابا هاد teintée. هانتوما. هادي ما كتبانش لك وجهك بحال مقبص، بحال مجير، ما عرفت شنو. كديري منها شوية صافي كتبان لك طبيعي، كيبان لك واحد البيوضه طبيعية وفي نفس الوقت كتحمي لك وجهك. Ecladerm جريو خذوها من اي parapharmacie، راه موجودة البنات. كدير لا غلات كدير شي 160 درهم. اما بالنسبة لل Photo White، صراحة الله هادي هي اللي خرجوا جديده، هاد Photo White ديال opaque. Photo White كتستعمل، راكم عارفين Photo White كاينه gris، كاينه l'invisible وكاينه ال teintée. ال teintée زوينة حتى هي، l'invisible حتى هي زوينه. شحال وانا كنستعملها بحكم ان كتعجبني Photo White. شفت مخرجوا هادي teintée opaque، فهمتي؟ قلت نمشي ناخذها نجربها. وهادي صراحة ماشي نقولوا كاع عجباتني 100% بحال Ecladerm، mais صراحة هي باقي فيها تقريبا بزاف، كتحسي بها بحال ناشفة بزاف على الوجه. الا كان وجهك ناشف اولا عندك بشره مختلطة ما تستعمليهاش، مازال عندك دهنية تستعمليها. يعني الا بغيتي تستعمليها ضروري ديري شي crème hydratante، hydrater وجهك مزيان عاد باش كديريها، وكتخبي العيوب حتى هي شويه. المهم راها écran و écran teinté، يعني بحال كتكون فيها écran، فيها شوية النسبة ديال ال fond de teint، فهمتوني؟ donc بالنسبة عندك بشره دهنية خديها، عندك بشره مختلطة او لا ناشفة من الاحسن ما تاخديهاش. اما Ecladerm خدوها بعينيكم مغمضين، راها كتعطي نتيجة زوينة البنات. دابا غادي لكم غير في داكشي ديال الوجه. بالنسبة لهاد ال pack ديال Extra Skin، ها هو déjà كتعرفوه هاد ال pack. انا دابا شحال وانا عندي، دابا تقريبا شي شهر تقريبا هو عندي. انا بديت كنستعمل منه crème hydratante، هو اللي كنستعمل منه بزاف، حيت ال pack شنو كيجي فيه؟ كيجي فيه crème hydratante وكيجي فيه gel nettoyant وكتجي فيه l'écran وكيجي فيه ال sérum anti-taches اللي كيدار فيه، اللي كيجيو فيه ربعه ديال les produits. donc بالنسبة لي انا l'écran مازال ما استعملتهاش، écran راه invisible، ها هي باقا في l'emballage ديالها، مازال ما استعملتهاش. كنستعمل بزاف ال crème hydratante، صراحة زوين عجبني، كي hydrater لنا البشرة مزيان. ال gel nettoyant حتى هو كيغسل الوجه مزيان، تينقي البشره، كنستعملو حتى هو كل صباح وفي الليل كنستعملو صراحه. المهم كيرغوي وكينقي لينا البشرة مزيان، كيخلي لك البشرة رطبه، كتحسي la peau كتحسي بها lisse. اما بالنسبة لهاد السيروم هذا anti-taches، هذا كيدير في الليل، يلا بديت كنستعملو. وانا كانوا عندي شي حبوبات ومن بعد تحيدو بقاو ليا les taches، يلا بديت كنستعملو حسيت به بدا كيعطيني résultat، بدا كيعطيني نتيجه. يلا شي سيمانه بديت كنستعملو. يعني انا ماشي من داك النوع اللي كنشد مثلا ال pack كنبدا نستعملو كامل، بحال كنعكس، كنبدا نستعمل غير ال produit اللي عجبني كنهزو كنستعملو. donc بالنسبة لهاد la gamme ديال Extra Skin راه فيها روتين كامل متكامل، بغيتو تاخدوها راه تاخدوها. كديري كتغسلي وجهك بال gel nettoyant، من بعد كديري l'écran، من بعد كديري crème hydratante، عاد كديري l'écran، وفي الليل كديري هاد ال sérum anti-taches. donc هذا روتين كامل متكامل، راه موجود في اي parapharmacie، واخا je pense غالية شويه، كتشرى 150 درهم، mais راها كتستاهل، تعطي نتيجة زوينه، بحال كتاخدي روتين كامل في عوض تمشي كل حاجة تاخديها بوحدها، غتقام عليك اكثر. ندوزو دابا البنات بالنسبة les cernes. les cernes انا عندي صراحة وعمرني ما استعملت ليهم شي حاجه. قلت نجرب هاد المرة هاد l'anti-cernes ديال Ecladerm، هو هذا، هانتوما شفتوا كتجي فيه هاد اللعيبة بحال هكا، كديري بها حتى هي ماساج، كديريه في الليل. لاحظت انه بدا كيعطيني résultat، مع انا كنساه بعض المرات، كنعس كنساه. donc هذه اللي تبعتي راه يعطيك résultat زوينه، وفي نفس الوقت فيه هاد اللعيبة كدير بها ماساج تحت البشره، تحت les cernes ديالك، ومع الوقت مع المداومة bien sûr راه كيبدا كيعطيك نتيجه. اما بالنسبة لهاد Tini Max، ها هو Tini Max، هذا كريم كوري ديال التجاعيد. هذا كنت كنستعملو، انا خديتو غير على ود هاد التجاعيد اللي كيكونوا هنايا، فهمتوا؟ التجاعيد ملي كضحكي كيكونوا هنايا. بديت كنستعملو بديت كنلاحظ انه كيعطيني نتيجه. شوفوا نتوما على حسب التجاعيد اللي عندكم في البشرة ديالكم، الا عندكم شي تجاعيد كبار خاصكم يعني مداومه اكثر. انا كنديرو غير لهنايا، وكيقولوا بانه كيصلح حتى les taches. انا ما درتوش لا les taches حتى شي حاجه، درتو هنايا وكديروا هنايا الجبهة ديالي. donc نتوما شوفوا. اللي بغيتو تاخذوه راه موجود في ال parapharmacie موجود. المهم خذوا لي غير l'original وصافي. بالنسبة للحبوب، نكذبش عليكم، الحبوب كيقول لك خصك ديري ليهم بزاف ديال les crèmes، كل مرة خاصك كريم. عرفتوا هذوك les crèmes موجودين في ال parapharmacie، انا ما كنستعمل حتى شي حاجة من هذاك الشيء. نكذبش عليكم، فيما كتنوض فيا شي حبوبه، que ce soit الحبوب ديال اللي كيكونوا كل شهر اولا شي حبوبه ديال الماكله، انا كناكل حلاوة بزاف. المنقذ الوحيد ديالي هو البوماده الصفراء. البوماده الصفراء، ما نكذبش عليكم، والله حتى كتعطيني نتيجة زوينه. هانتوما كانت فيا واحد الحبوبه هنايا ناضت فيا والبارح درت ليها هادي في الليل ونعست، في الصباح كتصبح بدات كتكرم. كتعاوديها عاوتاني نهار اخر، صافي كتمشي الحبوبه، كيبقى لك غير les taches كديري ليها شي حاجه. ولكن هي راه ناضيه، راه تصلح حتى les taches ديال الحبوب. عرفتي هادي كتكرم الحبوب، كنحماق على هادي. ما يمكنش انا تخطاني هاد البوماده الصفراء. ولكن البنات 3%، 3% ماشي ديال العينين، 3% هي اللي ديال الجلد، هي اللي ديال الحبوب، هي اللي ديما خاصها تكون عندكم البنات. donc استعملوا لي هادي وتهناو. انا هادي تجربتي الشخصية من شحال هادي، ديما المنقذ الوحيد ديالي هو البوماده الصفراء. اولا فاش كينوض فيكم هذاك، مثلا كتكون فيكم السخانه وكتفرق عليكم السخانه هنايا في الفم، انا كيوقع ليا هادشي، المنقذ الوحيد عاوتاني هو البوماده الصفراء. والله عرفتي كتعذبني ديال بصح، ما كتبقايش تهضري، ما تبقايش قدي تاكلي ما والو. ولكن مادام كاين البوماده الصفراء كنرتاح، قسما بالله ملي كنديرها كنرتاح، كنتهنى من الحبوب، كنتهنى من اي حاجة كتنوض فيا في البشرة. ندوزو دابا le corps، عاد غادي ندوزو les produits ديال الشعر. انا غادي نقول لكم كلشي. بالنسبة le corps، بالنسبة les gels douche اللي déjà استعملت هذا، وكنت خديت حتى واحد داك البيض اللي عرفتوه وما عجبنيش، ورجعت عاوتاني خديت هذا. ملي سال لي هذاك رجعت خديت هذا. هذا صراحة ريحته فنه كيرغي مزيان وكيدير، عرفتي فيه واحد الريحة فنه كيدير لك مده هذا. وكنستعمل بالنسبة لل déodorant كنستعمل هذه ديال، ها هي راه سالات دابا. عرفتي راه ريحتها فنه حتى هي، وكتحميك من العرق، من ريحه العرق. بالنسبة ل gel douche خديت هذا، هذا جديد، هذا فيه ريحه l'orange. هذه يلا غادي نستعملو، غادي نشوف ال résultat ديالو وان شاء الله نقول لكم كيفاش داير. هذا عادي كتاخدي معاه هاد الماكياج وصافي. بالنسبة ل gel douche انا ما كناخدش حاجة زعما اللي شي حاجة اللي مهمه، حيت gel douche هذا عادي، راه غير دوشي به وقت تخرجي، فهمتي. بالنسبة مثلا لل produit ديال الوجه، هذاك ملي كنبغي ناخد شي حاجة من parapharmacie، شي حاجة qualité. وجهي كنخاف عليه، وجهي كنخاف عليه صراحه، داكشي علاش كنبغي ناخد شي حاجة qualité. واحد الحاجة البنات اللي ما يمكنش شي بنت ما تكونش محتاجاها فيكم، déjà جربتها ونقولوا يعني خدمت واحد ال style فيديو GC وبقاو عندي les produits وقلت اجي نستعملها. صراحة انا في الاول ما كنتش متيقه بان هذا ال produit efficace وهكا وهكا، زعما واش بصح زعما كاين شي produit ما كيخلي الشعر ما كيبقاش ينوض. ولكن ملي استعملته، هو هذا زيت السعد البنات، شفتوه زيت السعد، عندي جوج قراعي. هادي شوفوا استعملت منه تقريبا غير شويه، انا كنستعملته غير في رجليا. لاحظت واحد الحاجه، حيت انا باقا كنستعمل فيه، باقا في طور التجريب، لاحظت واحد الحاجة بانه الشعر ولا كينوض خفيف، فهمتوا. واخا انا ما عنديش شعر بزاف ولكن بدا كينوض خفيف، مع المداومة ما كيبقاش كينوض الشعر اولا كيولي ينوض شي حاجة خفيفه. وبالنسبة للبنات اللي عندهم جلد واسع، هذا دهنوا به من مورا ما تحيدوا الشعر. هذا راه efficace البنات، عرفتي كيخلي لك واحد الملمح وكيخلي لك ديك la peau رطيبه ديال بصح. donc غير جربوا خذوه، هاد زيت السعد راه موجود، سيروا لتيك توك كتبوا زيت السعد. هذا راه خديته من عند التعاونية كازا كوسميتيك، ها هي كتبوا في تيك توك كازا كوسميتيك غيطلع لكم موجود و commandez. راه شوفوها قرعه وحده راه دير شحال، اما هما راه كيبيعوا لكم جوج ثمن مناسب. جربوه البنات، راه ممكن ديريه ليديك، كديريه في المناطق الحساسه، كديريه مثلا هنا في الدوفي، هنايا ديري فين ما عجبك، فهمتوا. ولكن كتبقى كداومي كديريه كل نهار، ماشي كديريه غير ملي تحيدي الشعر. هادي البنات هاد السبراي هادي ديال العرق، هادي ديال camomille bleue. هانتوما هادي صراحة بلا ما تجربوا تاخدوها، عرفتي ريحتها خانزه. ها انتو راه باقا عامره. انا ما عجبتنيش ريحتها، ما عرفتش، كل وحده وذوقها، تقدر شي وحده تعجبها فيكم تشموها وشوفوها. اما انا حسيت بها ماشي زعما شي سبراي اللي دابا هي zéro aluminium، ما فيهاش l'aluminium، donc هي je pense يعني صحية مزيانه لهذيك المنطقه، ولكن انا ما عجبتنيش ريحتها الصراحه. ولفت انني كندير هاد السيك ديال الجورداني، هادي ريحتها زوينه، هادي ما كتخليش العرق وكتخرج فيك غير الريحة ديالها السنه. اما بالنسبة لل spray le corps كندير هادي ديال 0.71، هادو سكانابيلا سبراي، هادو ديال 0.71. هادي بعدا انا هادي فيها بزاف بزاف الارقام، راكم عارفين بزاف الالوان، ولكن هادي عجباتني. هادي كديرها فوق الحوايج، ديرها فوق اللحم، هادي كتخلي واحد الريحة فنه كتحمق، عرفتي؟ يعني واخا تكون واقفة لهيها بنادم يشم فيك هذيك الريحه، والله العظيم. ديال بلاغي، هانتوما البنات، هذا كيجي فيه ال gel intime وكيجي فيه crème. هذا كيدار le corps كامل، كتبيضي به وكترطبي به اي بلاصة بغيتي. شفتهم كيهضروا عليه كيعطيو نتيجة زوينه، وقلت انا نجربو. donc البنات، اللي مجربه فيكم تخلي لي في commentaire كيفاش جات ال résultat، حيت انا بحكم انا كنت كنخدم في ال parapharmacie وعرفتو من واحد la cliente اللي déjà قالت لي انا بغيتو غير هو، قالت لي راه déjà عائلتي كاملة كتستعملو، كيعطي نتيجة زوينه. donc الا مجربينو خلوا لي في commentaire. ايوا دابا ندوزو les produits ديال الشعر. بالنسبة للشعر، انا شخصيا كندير بزاف ديال الزيوت، ما يمكنش ندخل الحمام اولا ندخل ندوش بين ما ولا ما نكونش دايرة لشعري شي حاجه. انا شعري تبارك الله ما شاء الله طويل وكثيف وهكا، واخا ولا كيطيح ليا بزاف هاد الايام، je pense غير حيت في هاد الوقيته كيطيح للناس كاملين، اولا je pense عندي شي مشكل انا، ولكن متخافوش انا غنعالجو ان شاء الله. انا كندير ليه وصفات بزاف. لقيتوني دابا نيت انا يلاه صايبت واحد السبراي ديال اليازير والزعتر، كديريه في الشعر في الليل، كيقوي الشعر وما كيخليش ريحه خايبة في الشعر وزوين. كندير les masques بزاف. بالنسبة les produits، انا غادي نوريكم. بالنسبة اول حاجة هاد ال pack ديال كابيلا، هذا راكم عارفين كيجي فيه spray وال shampoing وال sérum اللي كيدار في التحت. هذا هادي بقات عندي غير ال boîte ديالو، حيت ال produit صافي سالا وشحال هادي والحشم حسيت بيه ما عطانيش شي résultat ديال بصح. المهم شي حاجة بسيطة وصافي، بالنسبة لكل وحده وشعرها. اما انا يعني حسيت راسي شعري باقي كيطيح ليا، داكشي علاش انا مكتبش عليكم. déjà راكم عارفين كندير les vidéos جيسي وهكا، كيوصلوني لي الزيوت بزاف ديال، كانوا قبل ما ندير الزيف كانوا كيوصلوني بزاف les produits ديال الشعر، donc لقيت راسي بلي عندي بزاف ديال les produits ديال تساقط الشعر، بزاف ديال الزيوت، les pages كيصيفطوا لي وهكا. واللي بقاو عندي اللي كنت كنستعمل هما هادو، راه مبقاش فيهم بزاف. كاين هذا ديال la page، واحد la page سميتها page شيكوكا ديال واحد البنيته، تبارك الله ما شاء الله عليها، خدامه على la page مزيان، خدامه على ال produit زوين، وال produit ريحتو فنه. هانتوما عرفتو كتحسيه فيه بزاف ديال الاعشاب، ما يمكنش ما كتحس. دابا فاش كتشمي الريحة كتعرفيه بلي انه مصايب على اليد طبيعي، فهمتي؟ بحال مصايبه بيدك. مبقاش فيه بزاف، بقى فيه واحد شويه، كنت عليه صراحه. ومرة كنستعملو هو، مرة كنستعمل هذا ديال واحد la page سميتها بيوماليك. هذا تقريبا سالا، هذا بقيت كنستعملو بزاف، تقريبا سالا، حيت انا بعض المرات كنعكز، ما كنلقاش الوقت فين نصايب شي وصفه اولا ندير شي ماسك لشعري، donc كنلقى هادو ساهلين، كنجي كنطبق الزيت لشعري صافي وكنتسنى كندخل للدوش. وكاين هذا حتى هو يلاه بديت كنجربو، هذا خديتو غير من عند مول المكياج، سميتو هالامي ولا شي حاجه. هذا بحال هادوك les produits اللي كيكونوا كيجيو من الامارات، هذا ما عرفتش واش عارفينه ولا لا. يلاه بديت كنستعمل، حتى هو ريحته زوينه. هذا بحال قال لك زيت جوز الهند بزيت الحشيش، يعني فيه زيت ال coco وزيت الحشيش. هذا استعملته شي جوج مرات، ملي ما كنلقى ما ندير كنستعملو، ما مازال ما شفتش فيه زعما شي نتيجة ولا شي résultat. بالنسبة لشعري، الا بغيتو يرطب كنستعمل ليه زيت الكوك، كديريه في الاطراف قبل ما تدوشي. زيت الكوك ما يديرش هنايا على الجلده، حيت راه كيخنق لك الجلده. وهاد القضية انا ما كنتش عارفها الصراحه، كنت كنديرو انا لكلشي، ولكن مؤخرا وليت كنستعملو غير الاطراف، surtout ان انا عندي الاطراف هما اللي ناشفين. بالنسبة للشامبو. انا كنت كنستعمل اي شامبو ياك، ديما كنت استعملت هذيك ديال فيتاي، عرفتو هذاك زوين عجبني. من بعد كنت كنستعمل هاد Ultra Doux، ولكن كنستعمل ديال l'avocat كيخلي لك الشعر lisse زوين، عجبني، كيخرج الشعر رطب، فهمتوا؟ صافي، من بعد قطعته حيت انا كل مرة كنستعمل شامبو. استعملت Head and Shoulders. Head and Shoulders قال لك ديال القشرة ما عرفت شنو. صراحة ما نكذبش عليكم، ما عمري جاتني القشرة في شعري، ما عمري جاتني الحكة في شعري حتى باش استعملته. دابا راه كنحس راسي فيه ديك الحكة وهكا، يلاه غادي نعالجو. داكشي علاش قطعته هو، ما كنتش عارفه بلي المشكل منه حتى بحثت وقلبت، لقيت بلي هو السبب الاول اللي كيدير هذاك الشيء. صافي حبستو. دابا رجعت خديت هاد Ultra Doux، هذا خديت ديال الحليب اللوز مرطب، حيت انا شعري ناشف شويه. هذا مرطب، هذا ريحته حتى هي فنه. كاين هو وكاين واحد ديال ال rose، قلت غنستعمل هذا غير سالي هذا نشوف كيفاش داير، ومن بعد غادي ناخذ ديال ال rose، حيت انا ما كنبغيش نبقى نستعمل شعري ديما نفس الشامبو، ديما ديما كنبغي نبدل، فهمتوا؟ بالنسبة ملي كندير زيت شعري ولا ماسك، كندخل كنغسل شعري بالشامبو، ملي كنخرج قبل ما نشف شعري كندير ليه شي سيروم. انا كندير هاد السيروم ديال اميرات العرب، هاد ريحته زوينة عادي، كيخلي لك الشعر lisse، وملي كتنشفي شعرك كتبقى فيه واحد اللمعة زوينه. صافي، تقريبا هادو هما les produits اللي كنستعمل بالنسبة للشعر، le corps، الوجه، وعطيتكم رايي الصريح في كل شيء. نتمنى تقولوا لي واش كيعجبكم بحال هاد la vidéo باش نبقى ندير لكم بحال هاد la vidéo، حيت عندي بزاف ما يتقال فيهم، ومن الاحسن يعني تشوفوا نتوما ال produit، نجربوا شي واحد عاد تمشيو تشري، surtout هاد les produits راه déjà معروفين في les parapharmacies موجودين وكيكونوا غاليين، يعني ما كتبغيش تجي تخسر فيهم فلوسك، فهمتوا؟ donc الا عجبكم بحال هاد la vidéo خلوها لي في les commentaires باش نبقى ندير لكم بحال هاد النوع ديال la vidéo. وإلا وصلتي حتى لهنا ما تنسيش تخلي معاك subscribe وخلي معاك like و commentaire زوين بحالك، وتسنيني في la vidéo الجاي ان شاء.